60. تعيدي؟ بس حط لنا 1000. هون تعيدي؟ شو؟ شو اسم ابوه؟ راح اجيب الهوية تبعه ولا شيء. نسيونا شو اسمه. هون اسمه. ليش عمره؟ راح اجيب الهوية. خليني اعطيك اسم الثلاثي واعطيك مواليده. الصبح. وصلوا من الساعة 3 امبارح، بس ما عندنا حدا. لا. اي والله. 3. طيب هسه.